عندنا توغاي، كان عندنا مشكل في la défense، جابوا لنا توغاي. خوتنا في les commentaires، نحب نشوف les commentaires، رايكم في توغاي؟ انا اليوم توغاي هبلني، يا طوغاي يا طوغاي، ما فهمتوش يا اخو، ماشي concentré ولا ما دخلش في الماتش ولا ما يعرفش يلعب كاع، ما فهمتش. يدير واحد les fautes يا خو. انا والله ما نحب ندير فيديو هكا على les joueurs، mais توغاي ندير عليه فيديو parce que فمي نشوف يا والله غير la défense غير مشكل تاعنا يا l'équipe. كنا نشكيو من 70 ماندي، جابوا لنا توغاي. كنت دخل طوبا والله غير خير mille fois. طوبا posé، يعرف يخرج بالون، gaucher تاني à l'aise يا خو. بوتسوانا كومبليكساتك كيفاش راك حاب بالك شغل تروح تلعب في ال haut niveau بهاد la défense؟ راك تشوف شفت مع la Suède واش صرالك، 4 تما شغل عاودنا ولينا بقزار في النتيجة. ربي يسترنا تما باش تعرف.